مرحبا بنا عندكم يا ناس الخير. رانا اليوم في ليبر مارشي ارديس راح نتلاقاو مع وحده شيخ عجوزه طفل طفله نديروا معاه الروسات ونقسموها معاهم. نبداو نحوسوا على كاش واحد نخدموا معاه ولا كاش مراه نخدموا معاها ونشوفوا بالك نلقاو حاجه اللي تفيدنا، بالك نلقاو مراه اللي حابه تقسم معنا كاش روسات ما نقدروش نعرفوا. المهم حنا نحوسوا وبالكش ما نلقاو. احبس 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 احبس. شوف صالح شوف زعما يقبل لنا. السلام عليكم. صباح الخير لارتيست. واش راك؟ صافا. جو مي بريزونت شيف امين. نورمالمون نعرفك. المهم شيف امين وحنا رانا في جاليري ارديس ورانا حابين نخدموا ان روسات. والله ما كنت بالحساب، يعني حنايا رانا نحوسوا كل يوم على ان كليون لا ان كليون. واش راح نقول لك راني نورمالمون كاسكي ما نقدر نتم ونروح. ما تقول راني مع الريجيم. اسكو فو بوفي نو فير اون فازر؟ واش راح نقول لك يعني هنا بعد هنا يعني عندنا اون كويزين جوست داريير وحابين نخدموا معاك. والله لو كان يعني محمد سي اوكازيون با غات. نقول لك امين انا شتي فيو ديجا في لا تيلي يا با دو بروبليم. انا اللي عليا نعطي لك اون روسيت كي ني با كالوريك باش نعاونك. هاك تشوف راني غير معنا. معليش ماذا بك ديرنا حاجه. حط البسكوت وانايا نعاود نديرو دي زاشا كيف حنا اون فا فو لوفرير لاشا اي اون ميم طون فوز الي فير لا ديغوستاسيون معانا. با دو بروبليم. اوكي اسمح لنا خويا. هاك شد الميكرو. فوالا خويا. En tout cas, pour une surprise, c'est une surprise. Donc tu vas nous faire un truc léger. نعم. On va faire un truc léger et on va faire un truc qui va c'est-à-dire مليح الانسان c'est-à-dire ياكلو ما يرفدش البوا سي لو ري. تريقليني هنايا. رجليك ورجلي روحي معاك. اوفيسيال. اوفيسيال. اروح معايا شوفوا ديجا نبداو نشوفوا لو ري. Donc aux téléspectateurs le risotto اللي يحب يسمان. يحب يسمعني. وشنو في الليل لازم يجري حتى ما كان. عبد الزكي ماتع. هيا. صح نجيبوا ان فيناغر والفيناغر دو بوم يعني لي بون يعني بور. اي بان راك سبيسياليست في هذا لو جور دو. بيان سور. واحد كي تشوفو طايبات شونس يعرف لو فيناغر دو بوم. اي بان لو فيناغر دو بوم سي لو بلوز اديكوا لهاد لا ريسيت هذه. اي فا مارشي افيك لي جون فون سيتوني يقول لك كيفاش لو ري اي لو فيناغر. نو حنا جينيرالمون نسمعوا بالفيناغر دو بوم مليح هكذا باغ اكزومبل يفو لو بروندر افيك دو لو تياد باه ينقص لك لو بالونمون. مي لا كويزين اكتويل ا في كو هذا ولا اون بو صح نقدروا نديروه مع لو ريزوتو سي صح. بارميزون صحيح. ميرسي بوكو. شوف كيفاش جاي. شوف اللي تري تري دور اللي ساك. هذا الكوتي هذا يروح منا. هذا الكوتي هذا ما يروحش منا يروح غير منا لهنايا يروح منايا. ندوزو لي شامبينيون. فوالا لا كونسيرفاسيون تاعهم على بالك بليك ما يدخلوش الفريجيدار. Donc c'est pour ça qu'il fermente. Dans du carton, de préférence dans du carton ou le journal ou là وما يلزمش يقيسهم الضوء ما تقيسهمش البروده. Donc rayon poisson. صباح الخير عليكم. صافا واش راك الحوات؟ صافا خويا وانتايا بيان صافا. تهلا لنا عطينا واحد 400 غرام تاع لا كروفات. تهلا راهو معنا ضيف هايل كاع. يعطيك الصحة. بارك الله فيكم شاف. ميرسي بوكو يعطيكم الصحة. صحيتو. صباح الخير. تعرف سيستم تاع لا كارت فيداليتي؟ واحد اللي يشري باغ اكزومبل اودلا دو 10000 دينار وعندك وحده ما عنديش. دونك il faut la demander au niveau de la réception au niveau. Ça m'arrive d'acheter ici. Donc il faut la demander, comme ça vous allez gagner beaucoup de bonus. C'est des cadeaux ou bien des achats carrément avec la carte.
خويا ميرسي بوكو يعطيك الصحة تعيش. هذا خليه فوالا. دونك اونتر طون حنايا درنا البور في لابوال ونستناو لو بور تاعنا يكلاريفي. هذا سي كلاريفيان دو بور دونك يدوب يبدا يدوب لو بور يبدا يدوب. اون فوا يدوب واش دير؟ فوالا اون فوا يدوب نسوتيو لي شامبينيون. بصح نوريك واحد الحاجه برك بوغ ايفيتي. روح معايا شتو الميكرو تاعك. هاو كيفاش تحكم توجور كوم سا كيما هكذا توجور كوم سا. انتوما جينيرالمون لي شيف ديروا هكذا بور نو با توجور لو ريسك زيرو نابيل سا لو ريسك زيرو. زيرو ميم بور فو سادير كي تكون تقطع في الدار ولا تكون تخدم دونك توجور كوم سا ديما هكذا. اي وهاد العظمه هي اللي الفا ايفيتي بور كو لا لام تقيس لك لابو تاعك. دونك هي اللي دونك فوالا لو بور تاعنا. اون فوا لو بور داب واش نديرو؟ Une fois le beurre est doux, on va sauter, commencer à sauter les champignons. ومن بعد نزيدوا عليهم لو ري ومن بعد هذيك نخدموا بلو فيناغر تاعنا اللي نديروه قلت لك قبل ما نديروا لو مومون دو ري نديروا ان بو دو فيناغر دو بوم فلوري كي يكون يتسيزا. فوالا دونك هنايا اون كومونس ا فير سوتي نو شامبينيون. انت رفدت هذه ديريكتومون هكذا حطيت ديريكتومون جاو كون رفدتها انا كنا 20 حبه راهم برا هكذا. فوالا اي اون كومونس ا فير سوتي نو شامبينيون. فوالا هنا نزيدو سكي نو ريست كوم بور. قلت لك البور في لا ريسيت انفيرون 50 à 60 غرام دو بور. ابخي بزاف الناس يقول لك لو بور سي اون ماتيير غراس نقول لهم وي mais vous avez les champignons ils sont pleins de sels minéraux et les sels minéraux éliminent automatiquement le gras. Voilà amoindrit cela élimine à un taux très très élevé le. Et là, on prend le risotto tana. Et on le met là, le mélange et on commence à touiller. Voilà, à touiller jusqu'à ce que ça devient brillant. L'appareil devient brillant. Ça veut dire que ça a été, tous les gras ont été absorbés par le riz. هذا نروح للدار ديريكت وما نروح نديرو للمراه اليوم في الليل. والله كنت في الانستيتو عطاوني ديبلوم. قلت لك وهنا هايك ليطاب اللي نزيدوا لها لو فيناغر تاعنا. عندك بريسك ان دومي فيغ تي باش تعرف تشد. فوالا دونك تزيد الماء. كونتيتي الوغ لا كونتيتي باش ما تخلطلكش كي تروح تخدم المدام في الدار. هذا اوفيسيال اليوم نديرو هنايا. تخدم للدار في الدار المدام عندك هذه سي اون ميزور دو ري اللي خديناها دو فوا او تخوا فوا. سيت ميزور هذه بالماء ولا بلو فون ولا بلو فومي دو بواسون. تسمى لا دوز دو ري. فوالا سي دو فوا 2 à 3 c'est-à-dire après c'est عندك لو فيزيوال il est très important في هذا لو بلا هذايا. مي باش تعرف قلت لك لو سول c'est-à-dire paramètre اللي عندنا فلوري سي كو لازم au fur et à mesure on fait الماء نديروه في لو ري تاعنا. سي au fur et à mesure on peut pas mettre le riz تاعنا فيه كاع الماء باسكو تهرب لنا لا كويسون. مي بالعقل pour faire sortir le crémeux juste ce qu'il faut. تخدموا تحسن فوالا فوالا. ابا تاخذ راي انا ناكل هكذا ينتكل لو ري مي لازم يزيد يطيب. تزيد اون اوتر دوز. زيد لازم. داكور مازال اصبر عمرت الماء. فوالا ايوا ايوا الماء ما كاش. الماء خلاص في غاجوت. فوالا
et c'est en ce moment هنايا اللي on va mettre les crevettes تاعنا les queues de crevettes تاعنا Les queues les queues de les queues de les crevettes. queues de crevettes Oui. Pourquoi la tête là là. نحطوا les queues de crevettes les ما crevettes تقشرهمش. entières ما نقشرهمش هادو اللي ما نقشرهمش نخليهم pour mettre à la fin en décoration et pour Wow. que la tête donne du goût c'est-à-dire le goût كاع il est في la tête تاع la crevette باش يحبط le riz تاعنا sauf que هنايا maintenant il faut pas toucher il faut laisser comme ça et couvrir c'est très important. Ça, c'est la dernière étape. On va laisser. Après, غير يخلص الماء, on va voir la graine, si elle est molle, si elle est encore un peu dure, si le crémeux est sorti. Et on râpe le parmesan تاعنا. On laisse fondre et on sert tout de suite. Et ça se mange très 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 chaud. Très très chaud. Parce que لو كان تقعد, le féculent هذاك. Voilà. حاجه يعطيك الصحه يا Ça c'est هذا هو le résultat اللي انايا je voulais avoir. C'est ça, c'est اخويا. شويه 5 minutes. Donc même pas 5 minutes. Le temps que vous allez vous installer ملهيه et moi je vais vous dresser une assiette comme au restaurant. Et vous le méritez bien. Donc vous passez منايا ريح installez. خويا الياس voilà, on vous a servi en reconnaissance على الوقت اللي قسمتوا معنا على بالنا بليك C'est une partie de plaisir. Voilà. Donc شنو ما قدرتش نهضر باسكو كيما يقولوا في اللغه العربيه يقول لك يعجز اللسان على التعبير. صح قبل ما تذوق صاي دقت انا راح نبوزيو لك واحد لا كيسيون كاين كادو تاعك ما حبيناش اسمع ما دقتش باسكو كلش هو يجيني هكذا. صح العين تاكل قبل ما ياكل اللسان بصح سي امبورطون لو غو سي تري امبورطون لو غو في الماكله. الله يرحم الكريشه اللي جابتك. ربي يحفظك ان شاء الله. وانت ثاني خويا الياس. الله يسترك يعطيك الصحه. un honneur d'être partagé avec toi. Ça fait plaisir parce que tu es là, tu prouves que tu es un artiste. Merci beaucoup, c'est très raffiné et connaisseur surtout. يعطيك الصحه. الزرب دو قبل ما يبرد لو ريزوتو سا سو مونج تري شو. كل وحنايا ثاني كل وحنايا عندنا اون كيسيون حنا اسمع عندنا اون كيسيون اللي بوزيوها توجور لانفيتي تاعنا باش نعطيو له ان كادو كي يجيبها نعطيو له ان كادو. انت ما نبوزيولكش كيسيون سمح لي اون فا با لوي بوزي لا كيسيون نعطيوه لك ديريكت ديه معاك ومدو للمدام. فوالا هدايا يا سي الياس انت راك تسبن صحتك. شوف لي دوكا ما قدرتش نشوف معاك. شوف لي خويا الياس شوف لي باش يتعاود هذا الريزوتو. مانيش خوك كاع صحتك. دونك فوالا عطينا لك كادو اللي هو فيليبس ان روبو ملتي فونكسيون. كل صحتك كل اي يما البور ريجيم. اي وي il n'est pas calorique واش راك صباح الحمد لله. ان توكا خويا الياس هدايا الكادو عطيناه لك من عند لي زيبر مارشي ارديس ils l'ont offert pour votre personne من عند فيليبس. واش نقول لك vous le méritez bien. C'était un plaisir d'être avec vous في هذه لا بارتي هذه. يسلم عليك اخويا انا اللي يسلم عليك. tout le plaisir est pour moi. يعطيك الصحة. وانتوما يا ناس الخير ما تقطعوش قعدوا معنا رانا نولوا لكم دون با لونطون. الحاجة ادعي لنا بالخير ربي يحفظك. سلام.